السلام عليكم. الانسان بطبيعته كيميل الى تفسير الاحداث وادراك السبب ديالها، ولهذا الغرض اسس لنا شي حاجه اللي سميتها العلم. وباش يفسر لنا الاحداث والوقائع الانسان كيبدا يربط لنا ما بين الاشياء، وهذا الشيء كامل باش يلبي الرغبه ديالو في السيطره على الاشياء وحتى في التنبؤ بالمستقبل. الاحداث كتمر امام الانسان متتابعه في الزمان وحتى في المكان، وهذا التتابع ديالها في الزمان والمكان كيخلي الانسان كيربط ما بين هاد الاحداث، وبناء على هذا الارتباط الانسان كيبدا يتوقع لنا المستقبل. وهذا الشيء كيطيح الانسان في واحد الغلط اللي هو كيحول لنا اي علاقه ارتباط اللي هي كوريليشن لعلاقات سببيه اللي هي كوزيشن، بحيث الانسان كيولي كيقول الا جاو عندي جوج الاحداث متابعين يا اما في الزمان ولا في المكان، الحدث الاول راه هو السبب ديال الحدث اللي جا من بعده. وباش نثبتوا ان العلاقه ما بين حدثين هي علاقه سببيه، خاص هاد الحدثين يرتبطوا ارتباط دائم. هذا الارتباط الدائم هو انه قد ما بقيت كنعاود في هذاك الحدث الاول خاص الحدث الثاني يجي من بعده، ولا حيدت الحدث الاول خاص الحدث الثاني ما يوقعش، ولا ما لقاش شي مثال اخر مضاد بحيث هذا الحدث الثاني يوقع ليا انطلاقا من حدث اخر من غير هذاك الحدث اللي بديت به في الاول. وهنا غادي نميزوا ثلاثه الانواع ديال الحالات اللي كيخليونا نقولوا ان هذه العلاقه ديال الارتباط راه هي عباره عن علاقات سببيه. اول حاله هي المصادفه، مثلا حدثين وقعوا لي في نفس الزمان ولا في نفس المكان عن طريق الصدفه. ناخذ مثلا انا في مختبر بغيت نعبر مثلا الكتله ديال واحد الجسم، مع حطيت هذاك الجسم في الميزان باش نعبر الكتله ديالو تحرقات البوله. دابا واش الا حطيت الكتله في الميزان والبوله تحرقات واش بيناتهم شي علاقه سببيه؟ يعني فين ما حطيت شي كتله في شي ميزان غادي تحرق البوله؟ لا، ما يمكنش. يعني كنقولوا هاد الحدثين راهم غير جاوا بالمصادفه، يعني جا بيناتهم غير ارتباط. وباش نعرفوا واش العلاقه هي عباره عن سببيه ولا جاوا غير بالصدفه، خاصنا نعاودوا التجربه بزاف المرات وخاصهم يوقعوا الحدثين بجوج. الا ما وقعوش الحدثين بجوج راه عباره عن مصادفه. الحاله الثانيه وهي اغفال سبب مشترك. بعض المرات كيكون عندنا شي حدث ثالث هو اللي كيكون السبب في الحدث الاول وفي الحدث الثاني، ولكن هذاك الحدث الثالث كيكون ما بينش لينا حنايا. غادي نعطيك مثال باش تفهم. مثلا غادي نقول لك هذه الجمله، الا قلت لك قد ما كبر المقاس ديال الحذاء مثلا ديال واحد الدري صغير قد ما الخط ديال اليد ديالو كيولي مزيان. الا فكرتي في هذه الجمله غادي تلقاها منطقيه، يعني قد ما بنادم كبر المقاس الحذاء ديالو راه غادي يولي كيكتب مزيان. ولكن هنايا راه غفلنا واحد السبب اخر ثالث اللي هو النمو، وهذا النمو المتواصل هو اللي كيخلي المقاس ديال الحذاء ديال الدري كيكبر، وكيخلي ايضا القدرات ديالو المدرسيه كتطور، من بينها الكتابه. ناخذ دابا شي مثال اخر من الفيزياء. افترضوا اننا عندنا واحد الغاز مديور في واحد الحجم معروف وثابت. حنا كنعرفوا انه الا تزاد الضغط فراه كيتزاد حتى درجه الحراره ديال هذاك الغاز، والا نقص الضغط كتنقص حتى درجه الحراره. يعني الزياده ديال الضغط هي السبب في انه كتزاد درجه الحراره، والعكس صحيح. هنايا كنكونوا درنا واحد الخطا، هو اننا غفلنا واحد السبب اخر مشترك هو اللي كيكون سبب في الحدث الاول اللي هو زياده الضغط، وسبب في الحدث الثاني اللي هو زياده درجه الحراره. وقبل ما نقول لك شنو هو السبب المشترك اللي بيناتهم غادي نعرف لك بعدا شنو هو الضغط وشنو هي الحراره. الحراره ديال واحد الغاز هي الحركه ديال هذوك الجزيئات ولا دوك الذرات اللي كيتكون منهم الغاز. يعني قد ما كانت السرعه المتوسطه ديالهم كبيره فكتكون الحركه ديالهم كبيره وكتكون درجه الحراره كبيره، والا كانت السرعه المتوسطه ديالهم صغيره كتكون درجه الحراره صغيره. ندوزو لدابا التعريف ديال الضغط. الضغط هو القوه اللي كيطبقوها هذوك الجزيئات ولا دوك الذرات ديال هذاك الغاز على الوعاء ولا على المساحه الجانبيه ديال الوعاء اللي كيحتوي هذاك الغاز. وباش تزاد القوه اللي كيطبقوها الجزيئات على المساحه الخارجيه خاص السرعه المتوسطه ديال هذيك الجزيئات تزاد. يعني قد ما تزاد السرعه المتوسطه ديالهم قد ما كتزاد هذيك القوه اللي كيطبقوا على المساحه الخارجيه ديال الوعاء. نرجعوا دابا للمثال ديالنا اللي قلنا وهو ارتفاع ديال الضغط كيولد لنا ارتفاع ديال درجه الحراره. الا لاحظنا هنايا من التعريف اللي عطيتك، الا تزادت السرعه المتوسطه ديال هذوك الذرات ولا الجزيئات اللي كيتكون منهم هذاك الغاز، الا تزاد السرعه المتوسطه غادي تزاد لنا الضغط وغادي تزاد الحراره. ولكن حنا ما كنشوفوش السرعه المتوسطه ديالهم واش تزادت ولا ما تزادتش، كنبقاو نشوفوا غير هذوك المظاهر الخارجيه اللي هما الضغط ودرجه الحراره وكنربطوا بيناتهم وكنقولوا راه ان الزياده في الضغط كتعطينا واحد زياده في درجه الحراره والعكس صحيح. غادي ندوزو دابا ثالث حاله واللي هي الاتجاه الخطا. وهذا الاتجاه الخطا هو عباره عن مغالطه، بحيث اننا كنعتبروا السبب هو النتيجه والنتيجه هي السبب. وغادي نعطيك مثال باش تفهم. في امريكا داروا واحد الدراسه على عدد الرخص ديال امتلاك السلاح وعلى معدل الجريمه في امريكا، ولاحظوا بانه قد ما تزاد عدد الرخص ديال امتلاك السلاح قد ما كيتزاد معدل الجريمه في امريكا. وقالوا ان ارتفاع ديال امتلاك الرخص هو السبب في ارتفاع معدلات ديال الجريمه. وهنا كانت المغالطه وخلطوا ما بين السبب وما بين النتيجه، بحيث اعتبروا ان ارتفاع عدد الرخص هو السبب وارتفاع معدل الجريمه هو النتيجه اللي ناتجه على هذا السبب، والعكس هو اللي صحيح. بحيث ارتفاع معدل الجريمه في امريكا هو اللي خلى الناس ما كيحسوش بالامان ومشاو كيطلبوا رخص ديال امتلاك السلاح. ناخذ دابا شي مثال من الفيزياء. كنعرفوا ان درجه الحراره والطاقه الحراريه هما واحد المفهومين مختلفين، واغلب الناس
كيظنوا انه الا انخفضت درجه الحراره كتنتج عليها انخفاض الطاقه الحراريه اللي كاينه داخل هذاك الجسم، ولا ارتفعت درجه الحراره كيرتفع لنا هنايا الطاقه الحراريه اللي كاينه في الجسم. والعكس هو اللي صحيح، الا نقصات الطاقه الحراريه اللي كاينه داخل الجسم يعني كتنقص الحركه ديال هذوك الذرات ولا الجزيئات اللي كاينين داخل هذاك الجسم، وبالتالي كيعطينا واحد الانخفاض في درجه الحراره، ولا طلعت الطاقه الحراريه راه كتطلع درجه الحراره. التعاقب ديال الاحداث في الزمان ولا في المكان كيستغلوا هذوك الناس الشوافات ولا اللي كيضربوا الفال ولا الكارطه باش كينصبوا به على عباد الله. وهذا التعاقب ديال الاحداث ولا الترابط ديالها ماشي شي حاجه خايبه، ولكن حاجه ضروريه باش نثبتوا واحد العلاقه، راه علاقه سببيه، غير هو راه شرط اساسي ضروري منه، ولكن غير كافي باش نثبتوا واحد العلاقه، راه علاقه سببيه. وباش نثبت ان العلاقه ما بين حدثين هي علاقات سببيه خاصني نتبع واحد المنهج علمي اللي كيتكون من 4 خطوات. الخطوه الاولى هي الملاحظه، يعني غنلاحظ هذاك الترابط ولا داك التعاقب ديال الحدثين. ثاني حاجه هو غنوضع فرضيه شكون هو السبب وشكون هي النتيجه. الحاجه الثالثه هو غادي ندير تجربه، يعني غنعاود التجربه بزاف المرات في المختبر باش نتاكد منها، وفي الاخير غادي ندير واحد الاستنتاج. الفيديو ديال اليوم سهله، كنتمنى تكون انك فهمتي شنو هو الفرق ما بين الترابط وما بين السببيه. نتلاقاو في شي فيديو اخر، تهلا ليا في راسك.